راه تقتل شي واحد، اتقى الله. انا رجا الله من جيتي في هذا الشيء هذا. صلى الله صلى على رسول الله، صلى على رسول الله. الشريف الشريف، خويا ما عنديش معاك حتى المشكل، الله يرحم باك. وراه بحال الشريف، ما عندك مشكل. نعيطوا الناس مسؤولين، نعيطوا الناس مسؤولين. ايه بحال هذا دابا اللي كيقول هاد الهضرة يجي بنادم يتهمك. الطبيب عندي كلشي يا سيدي، نمشيو معاه فين ما عجبو هو. تابعوا انت. لا كلشي نمشيو معاه فين ما عجبنا. دابا قدام هاد الناس هادو خرج لي حاجة. دابا هاد السيد انا ما نسمحش لك امام الله، دير الكلمة اللي نقدر نقول. الا عطيتك حاجة اللي ماشي هي هذيك ما تسمحش لك امام الله. الا تهمتينا ما نسمح، صافي تهمتينا ما نسمح لك. لا الا تهمتينا ما نفرقوا معاه. لا الله يجزيك بخير. شنق عليه اخويا، انا نيس شنق عليه. انا حيت جاي ناخذ حقي، انا حيت جاي ناخذ حقي. ها راني الناس اللي شاهدين عطينا هاد الاوراق وشدينا وحنا واقفين معاك. واش انت بعتي ليه انت؟ لا انا ما بايع ها واخا ما بايع ليه والو. انا راه الشريف، صلى على رسول الله. لا باش نتفاهم معاه، مالنا كنعطيو رشوة هنا؟ لا عطينا حاجة مسؤولين عليه، صلى على رسول الله. معروفين حنا راه 30 سنة وحنا هنا. كيفاش تفاهم معاه؟ وجوهنا كنعطيو رشوة باش نتفاهموا مع الشريف. انا خصني انا وياه ما نتفارقوا. انا وياك انا كل ما بغيت هذا السيد هذا جيت لهنا. تهمني. انا كل ما تندافع.